اغبى لحظات الفشل للبشر. هسه يقول لي شلون لحظات الفشل للبشر؟ هيك اقول لك حبيبي، يعني مثل هذا ابو الدراجة اللطيف، شوفوا يريد يعبر من فوق هاي الخشبة والصمت بالقاع، فهذا شو يسموه؟ هذا يسموه فشل. هذول الاثنين يريد ينزلون على البحر، فهم على الدرج قام ينزعون بتيشيرتاتهم. خلينا نشوف، يلا شوفوا هذا سمين وقع طارن ديو على الدرج شباب. هذا حاط له خشبه ومسويها مال قفز، يعني عباله هو بمسبح يريد يقمز هنا بالمي هذا. خلينا نشوف، يلا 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 اطفر. انكسرت بيك حبيبي، انت ثورش تتحمل الخشبة، انت دخيل الله حديد ما يتحملك. هذا من جماعة ال skate طالع والشمس تشرق من جديد وجاي يتونس. خلينا نشوفه، يلا روح. لحس القاع. هذا يريد يعبر من فوق المي وهم على البورة جاي يمشي، نفس سالفة ابو الماطور مبينة. خلينا نشوف، يلا يلا. oh shit، راسه انطبع بالقاع شباب، والله خطيه. وهاي البنية طالعه تريد تتونس وتعيش حياتها بالسكوتر، تدور حرية. هاي شباب من جماعة الحرية، خلينا نشوفها. يلا ام الحرية. لقت الف شباب، لقت الف شيتت علي تريد تاخذه. هذا يريد يعبر على الجهة المقابلة مال المي. خلينا نشوف، يلا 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 اطفر يا بطل. يمكن انصمت والله شباب، يمكن خطيه انصمت خشبه بالاحجار، يمكن ما ادري. هذا والله ما ادري ايش بيه، خلينا نشوف والله، لان مغطيه علي هاي ما ادري شنو، حاوية ما ادري شنو. خلينا نشوف. ها skate راكب. هذا هم skate. شنو القصة ويا جماعة السكيتات اليوم؟ الله اكبر. روح روح خلينا نشوفك، يلا يلا. راح ال skate، لا انزل ورا، انزل جيبه. هذا جاي يركض ما ادري، هذا المي ما ادري، يمكن شباب مال مجاري كله بول. هذا يريد يعبر من فوقه. انمسحت جمجمته شباب من ورا بالمي مال بول. وهذا طالع يتزلج على البحر وشايل لابتوب. هاي حياة الاغنياء عمي، الاغنياء متونسين. هنشوف ايش راح يصير له. خراب يومه، متونس عمي، متونس، مسيطر شباب، مسيطر. هاي شنو ايش صار؟ شو راح بالمي؟ شو غرق هذا شباب؟ شو غرق والله. هاي شلون هو مو كان يتزلج، شو غرق؟ راح اللابتوب، يلا راح. هذا جاي بالبايسكل وقدامه مي. خلينا نشوف، يا الله يلا. انقلب، يريد يتحامى من المي ويريد يطفر على هاي الشجرة الصغيرة حتى يعبر. خلينا نشوف، يلا روح. تزحلق بيها، تزحلق. هاي جاي ترفع اوزان البنية. خلينا نشوفها مفولة بطلة. مرتي هاي، مرتي احبها. يلا يا بطلة، يلا راح تراجع الوزن. هاي شنو؟ هاي شنو؟ هاي شنو؟ الوزن طلع اثقل منها، وقعها شباب. بس انا اشوف، طبعا انا اغطي على خلفيتها، بس انا اشوفها. هذا حاط له لوحة تزلج ويريد يقمز علي. خلينا نشوفه، يلا. صدق لوحة تزلج صار، لان تزلج علي وانصمت على راسي. بسم الله، هذا جاي بالبايسكل طاير، ايش عنده؟ هاي يطير منه. تفلش البايسكل والله، انعوج ال wheel شباب. هاي جاي توكل بالسمك، شوفوا السمك ملون والله حلو. شنو راح يعضنها يعني؟ هاي شنو؟ هاي شنو؟ وقعت يل من راسها. خرب يومك راس لو شنو هذا دخيل الله. طبعا مقاطع اليوم كلها بالمي. خلينا نشوف. هم الزحلق. هذا مصعد مرته بالدراجة ام الاربع تايرات ومتونسين. روح عمي عايش متزوج احسن من عندنا. شوف قام يتفيك، راح توقع له. انخبزت مرته شباب، حسدناهم. هذا الحج يريد يقعد على البحر على الكرسي ويتونس. خلينا نشوفه، يلا يلا اقعد حجي. خرق الحجي، خرق. هاي بنت الصورة ما ادري منو. هسه شو طلعك بالليل ما تقول لي انت؟ هذا جاي بالبايسكل، ايش عنده؟ خلينا نشوف. على الحافة. لا لا. وقع هو والبايسكل. شوف شوف الكلب ركض علي، شوف الكلب ايش قد وفي يا اخي، الكلب والله العظيم احسن من البشر. لا مو انا ويا البشر، لا يعني وفي خوش رجال الكلب والله. شوفوا هذا مسوي حركة على المسبح مالتهم، وعندهم مسبح وطاقين، عم العالم طاقة، منين تجيب الفلوس ما ادري. ان شاء الله توقع، يلا شوف راح يوقع. وقع بالمسبح، متونس عنده مسبح قابل نفسنا احنا. مسابقة ركض بين هذول الاسمان، كل واحد وزنه متر 200 متر ايش قد. شوف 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 الكروش، شوف الديو، شوف شوف شوف، يلا اركضوا يلا يلا. شنو هاي، شلون راح يركضون ما ادري. فقمة وقع. وقع الفقمة. هذا صياد على البحر، خلينا نشوف ايش راح يصير له. يلا جاي يصور، مبين يعني محترف بالسنارة يصيد. لقى ألف بالبحر، لقى ألف بالبحر وشيت هذا شباب. هذا يلعب جولف مدري شنو، والله ما ادري شنو هاي اللعبة مال اغنياء. خلينا نشوف. يلا ضرب القاعدة المضحية. هذا الدرج ليش منقع ما ادري، وهذول الشباب جاي ينزلون، خلينا نشوف. يلا يلا يخاف لا يوقع زحلق. الخبز والله زحلق من البداية، من الدرج هو بدا يتزحلق لحد ما انصمط. هذا عنده كلب ومتونس ما ادري شنو يريد يشمر للكلب مالته، خلينا نشوفه. يلا شمر الهياه، هاي شنو؟ هذا هو وقع بمكان الكلب. هو وقع شباب، هو وقع بمكان الكلب والله. هذا جاي بالبايسكل من بعيد على التراب يمشي، فور راح يطير شباب. اويلي. طبعا ليش ما ضحكت؟ تسألوني شباب ليش ما ضحكت؟ لان هاي من كنت صغير دائما تصير بيا، من انقلب هيك بالبايسكل هاي كلها تنحك، هاي كلها شباب كلها تروح خرب وهبل يا اخي، تحرق وتوجع وما ادري لعبان نفس يعني. فما ضحكت لاحتراما الا لان حاسس بشعوره. هذا ايش عنده عالطوبه؟ شنو طرزان وحبال ومي وما ادري شنو. والله محترف شباب، شوف شلون متمكن، والله محترف. وقع. شباب شوفوا هذا طالع هو وصديقه جاي يصيدون، فشوف صاحبه ايش راح يسوي له. شوف سحب السنارة على اساس سمكة سحبته، وصاحبه قام يسحب. عباله صار سمكة. هذا ايش عنده شباب على البحر، يقول راح اسوي مهارات بالموبايل. شوفوا هو محترف بالطوبة، شوف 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 ما شاء الله عليه، ما شاء الله محترف والله. ارفع لك القبعة. راح موبايلك. ارفع لك النعال هسه ارقعك بيه. هذا قاعد متونس على البلم مالته، خلينا نشوف ايش راح يصير له. بلم زربه تقول نعال، هذا شنو انقلب؟ راح ينقلب، ما متوازن، مو قلت لكم نعال. انقلب انقلب والله، غرق بعد شي طلع. هذا انترس مي ما ينسحب بعد، راح بيها والله. هذا لاعب حديد full شباب، انا لاعب حديد همي انا full. خلينا نشوف ايش راح يسوي. جو يلعب squat full شباب. هذا التمرين طبعا رجلي رايحه من ورا طاقه، ما حاط اقفال لوزان المطي. انقلب وين والله، زين ما صار له شي. شباب شوفوا هذا نافخ هذا المسبح وحاط مخده وفراش ولابتوب، وراح ينزل يتونس بالبحر. شوفوه full عمي، هاي حياة الاغنياء. شوفوه اجواهم موج، لا اجواهم موج عالي، غرقوا والله. راح اللابتوب. شباب ولهنا خلاص المقطع وخلصنا اللقطات، اتمنى استمتعتوا وتونستوا ان شاء الله يعني. وعلى راس الجميع، على راس الجميع واحد واحد. شكرا لكم، واريدكم شباب تكتبوا لنا افكار محتوى، يعني ان شاء الله محتوى full منا وهيج full محتوى، انتو ايش تكتبون اني موجود، كلها مقاطع طويلة بعد. وشكرا.